السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله زي ما اتعودنا مع بعض، ان شاء الله نعمل فيديو جديد بغرزة جديدة، ان شاء الله تكون سهلة وبسيطة جدا تستفادوا منها. طبعا زي ما اتفقنا مع بعضنا ان احنا بنبدأ شغلنا كله عبارة عن عدد زوجي من الغرز او عدد فردي من الغرز، تمام؟ او بنعمل مضاعفات لعدد فردي او مضاعفات لعدد زوجي، تمام؟ هنا انا هعمل معاكم في الغرزة دي او في العينة دي مضاعفات العدد 5. هنا هعمل معاكم 35 سلسلة كعدد بدائي للصف بتاعي، تمام؟ انا في العينة بتاعتي دي بعمل كام سلسلة او مضاعفات ايه؟ بعمل مضاعفات العدد 5، يعني بعمل عدد فردي، تمام؟ هعدهم معاكم او بعد مع نفسي، هيطلعوا معايا 35 سلسلة كصف بدائي معايا للصف ده. طبعا بعد اول 3 سلاسل وبدخل في الرابعة بعمل فيها عمود بلفة، واللي بعدها عمود بلفة، واكمل لنهاية الصف عمود بلفة. هنا خلاص اهو خلصت الصف الاول بتاعي معاكم، هو عبارة عن عمود بلفة، تمام؟ ببدأ ان انا ارتفع سلسلة، وببدأ فوق كل سلسلة بتقابلني او فوق كل عمود بيقابلني هعمل فوقيه غرزة حشو. غرزة ايه؟ غرزة حشو، يعني اخش بالابرة اطلع بخيط واطلع من الاتنين، هكمل غرزة حشو لحد نهاية الصف. طبعا خلصت الصف التاني اللي هو عبارة عن غرزة حشو، تمام؟ هبدأ ان انا ارتفع سلسلة والف الشغل. السلسلة اللي انا ارتفعتها دي بمثابة غرزة معايا، هخش في اللي بعدها واعمل حشو، واخش في اللي بعدها واعمل حشو، وابدأ اعد 1 2 3. هاجي بقى في الغرزة الرابعة اهو، هنزل في العمود اللي تحت، اخش من وراه اخد لفة واشتغل عمود عادي، تمام؟ اهو اخد كمان لفة، والعمود اللي جنبه اخش من وراه واخد لفة واشتغل عمود عادي جدا اهو، وكمان العمود اللي جنبه ادخل من وراه كده زي ما انتم شايفين،
واشتغل عمود عالي. عشان ما غلطش هعد السلاسل بتاعتي اللي هي ورا العمدان بتاعتي، واجي داخله في الرابعه ادخل اعمل فيها حشو، ادخل في الرابعه اعمل فيها ايه، اعمل فيها حشو، والخامسه والستة. تمام. هبدأ ان انا ادخل كمان في السبعة اعمل فيها عمود امامي، او عمود بلفة بريد امامي، 3 تانيين. تمام. يبقى 3 غرزة حشو و3 عمود بلفة بريد امامي لحد ما اخلص الصف معاكم. طبعا خلصت الصف زي ما اتفقنا مع بعض، اللي هو عبارة عن 3 غرزة حشو، 3 عمود بريد امامي. برتفع سلسلة وابدأ الف الشغل بتاعي واشتغل الصف كله عبارة عن غرزة حشو. تمام. هنا خلاص اهو وصلت لنهاية الصف، هو عبارة عن غرزة حشو، ارتفعت كمان سلسلة. هرجع اشتغل تاني 3 غرزة حشو، 3 عمود بلفة بريد امامي. تمام كده. يبقى انا برتفع سلسلة وارجع اشتغل 3 حشو، 3 عمود بريد امامي. مهم. زي ما انتم شايفين اهو التانية، دي التالتة، وادخل في اللي بعدها بعمل حشو. طبعا العينة بتاعتي كلها بتكون عبارة عن نفس التسلسل ده. انا بشتغل اول هشرح معاكم العينة كلها من الاول. اول صف معايا عبارة عن مضاعفات العدد 5، عملت معاكم 35 سلسلة، سبت 3 سلاسل ودخلت في الرابعة عملت فيها عمود، واشتغلت بقية الصف بتاعي كله عبارة عن عمود بلفة. ورجعت اشتغلت تاني صف عبارة عن غرزة الحشو، واشتغلت تالت صف عبارة عن 3 حشو،
3 عمود بلفة بريد امامي، واشتغلت الصف الرابع عبارة عن غرزة حشو، والصف الخامس هيكون تكرار للصف التالت اللي هو عبارة عن 3 غرزة حشو، 3 غرزة عمود بلفة بريد امامي. يبقى انا الشغل بتاعي هيكون تكرار للصفين رقم 3 ورقم 4. تمام، لحد ما اوصل لعدد الصفوف اللي انا محتاجاها او العينة بتاعتي بالظبط انا محتاج قد ايه. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، كمان اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتكون الغرزة عجبتكم، وتكون جديدة فعلا، شكلها بجد تحفة وشكلها جميل جدا من ثيابي، وتنفع في البطاطين الاطفالي وفي اللبس الاطفالي برضو، بتبقى شكلها حلو قوي. يعني اتمنى بجد فعلا الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد ان شاء الله من قناة وفي الكروشيه. وصلت لاخر صف معاكم في العينة، بنهيه كله بغرزة نص عمود زي ما انتوا شايفين اهو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.